بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله، حبيبي يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. طائر الكاسكو من أذكى الطيور الموجودة، وفي معجزة ربنا حطها فيه أنه مقلد الأصوات بشكل كبير، ومستعد يحفظه الإنسان قد ما يقدر من الكلمات. أعطيناك الكوثر، صلي لربك وانحر، مشاريعك والأبدان. جبت الطير وعمره 6 أشهر، صار له عنده تقريبا 6 سنوات. طبعا تعلم خلال الفترة 6 سنوات. يا الله، ما شاء الله عليك، اسم الله عليك، انت رائع، سبحان الله والحمد لله والله أكبر.